الحمد لله والشكر. التقاعد هذا كيلو خيار وكيلو طماطة، هذا التقاعد. هاي ما شاء الله التربية شمر دفاتر وكتب بالشوارع. يا مش تقشف. اها ولك هات اخذه للبيت، ما عندي. هي ابتلينا الدنيا غبرة، هي الدنيا غبرة غبرة، بس ابتلينا اياها وهذا مبتلينا. ابتلينا بطيبة جابت بس مشاكل، قلب صافي جنة جاهل، عين صلفة ودمع سايل، دنيا بينا تمشي سرعة وماكو نازل، قلب صافي جنة جاهل، عين صلفة ودمع سايل، دنيا بينا تمشي سرعة وماكو نازل، وضاع العمر بالخوف، شفنا وبعد شنشوف ما ولك عبيس عبيس الله يساعدك. هلا عمولة. هاي كتبك هاي؟ ايه. جا وين مشمرة بالشارع؟ عمي. ها ايش بيك؟ مضروب دب عمنا. تعال سريع. لا سوى علي فضل. ده شري لك. ناقعد قعد صير مؤدب شوية. ناقعد. يا ضربك دبه ولك. هذا اللي يبيع غاز بالعربانه اللي يتشكشك له، هذا حاط اغنية العشق الممنوع. لا عمي، يا غاز يا دب يا عشق ممنوع. الكبد الكبد. الكبد؟ بس الكبد، بس فهمني الكبد هذا الدولاب وشنو الكبد؟ لا عمي، القلب القلب. القلب؟ ايه. بس انت عشقي؟ ايه. وين كنت تقول؟ توعدنا البارحة. ايه. وعلى اساس نروح للزوراء. للزوراء، خوش. الزوراء نتواعد يم القرد. اي مو انت قرد، شاور القرد وين نتواعد يم القرد؟ ايه. ما وعدت يم الاسد ابو خميس. لا عمي يا اسد، احنا على قد حالنا. عافية قريت انت. ايه وعدت. وعد، رحت هسه يجي. ايه. بعد شوية يجي. ايه. صارت ساعة، نص ساعة، اكثر من ساعة، ما اجى. ما اجى. انضرب الدب. انضرب الدب. بي سوى شيء قلب قلب؟ ايه قلب قلب. وين وين غايب علي يومين. عشان انت تحفظ هاي الاغاني ما تعرف تحفظ دفاترك. يا دفاتر قواعد اللغة العربية. إيه. يا عربية. لا ولك لغة عربية هاي. والتربية الوطنية. إيه؟ وين الوطنية؟ يا وطن يا باقي الوطن كله. بيس لا تحكي بالسياسة ولا. يا سياسة. بس معنا واحد من البرلمان. من وين؟ يرفع علينا دعوة. إيه. واحنا ما شاء الله دعاوينا معرة بشرك. إيه. ايه؟ بقوا الوطن. باقوا صفرات صفر يبا شايل هموم الوطن انت عبيس. اي والله. كانت ليش قاعد ما رحت للبيت اذا مضروب دبه؟ حتى يجون يطلعون من المدرسة وانا اطبق وياهم. طلعون من المدرسة الطلاب وانت تروح وياهم. أه. على اساس انت كنت بالدوام. أه. وتروح تقوم تصبوا لك غدا. أه. تعبان بالدوام. وابوك يعطيك مصرف يشتغل ويتعب على مود انت تشرب. انت ليش ما تحب المدرسة؟ عمي يا مدرسه بقت مدرسه، بقت دوام، يقول لك تعال اقرا وطنية، اقرا عربي، اقرا كيمياء، اقرا فيزياء، شقرا فيزياء، اقرا حاسوب. والله يا عمي. وانت اي يا عمك ناعم، وانت هسه تاثرت كلش بهاي الاشياء. طبعا. لا عشان عمي. إيه ادرس حتى تنجح. ادرس حتى تنجح. زين انت ماكل شارب؟ لا. شنو رايك هاي التقاعد مال عمك؟ يلا طلعت له خيارات وطماطات. هاك اعلس لك خياره والله كريم. بيع بيع. شنو رايك بال 55؟ لا 55. مو على التقاعد. 55 هسه من خليه يلعب على ظهرك عدل يمني؟ ايه. ما؟ لا. شوف وجهك اصفر. عقل تمشي بالزوراء؟ القريد شلونه؟ 500. 500؟ فلوس الدنيا. على مودها. قام ما عدا غيرك عبيس. عبيس انت طولك 3 قنادر. وتحب؟ ايش شبعت عبيس؟ تحضر لل 55، راح اخليه يلعب على ظهرك. يا دمزز على هالدقه. هات طوله وما عند الكبد، ولك يا كبد يا بطيخ، احنا بيا حال، حال الضيف. هاي الطلاب لا تعلمونا مخلينا بالشارع. صدقت شديد. وهذا مبارك تقاعدكم. طماطة وخيارات. انا ابو دفاتر عافية، ولك تعال يا بيس.